السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا من اخر فيديو نزلته. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صلي على الحبيب، الف صلاة عليك يا رسول الله. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. كده استني ايس. سيلا مش هنلعب دلوقتي. سيلا مش هنلعب دلوقتي، ماشي؟ يلا شيلي بقى الدورة. شطورة، حطيها بقى هنا. يلا اهو. شاطرة يا سوسو. انت ايه؟ انت ايه؟ قولي انا شطورة. لا قولي انا شطورة. انت ايه؟ اللهم أرح قلبي ونفسي وجسدي، وأبعد عني ما يزعج خاطري. ربي أحتاجك معي بكل لحظة أمر بها. يا رب مدني بصبر ليس له آخر، ومن بعد صبري فرحة تسكن أعماقي. ربي أسألك أن تريح قلبي وفكري، وأن تصرف عني شتات العقل والتفكير. ربي كن معي في أصعب الظروف، وأرني عجائب قدرتك في أصعب الأيام. يا فارج الهم، يا كاشف الغم، فرج همي ويسر أمري، وارحم ضعفي وقلة حيلتي، وارزقني من حيث لا أحتسب. يا من تريح القلب. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا من اخر فيديو نزلته. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. صلي على الحبيب، الف صلاة عليك يا رسول الله. بصوا بقى كده. ده بداية يعني كده الفيديو ده كمالة الفيديو اللي كان اخر فيديو نازل. معلش اتأخرت عليكم في الفيديو، بس والله غصب عني علشان بس الحر والتعب وكده. ف وكمان انتوا مش بتشجعوني. انتوا مش بتشجعوني، يعني انا عايزه منكم كده تعليقات حلوه تشجعني، عايزه منكم كده لايكات، مشاهدات، يعني كده. فزي ما قلت لكم قبل كده، كل ما هتشجعوني كل ما هنزل فيديوهات اكتر واكتر هتعجبكم ان شاء الله. فعايزاكم كده تشجعوني بالله عليكم، تعملوا لايك وتشتركوا في القناه اللي لسه ما شفتيش يعني. تعملي لي لايك وتشتركي في القناه وتفعلي زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. وانتي اللي بتشوفيني اعملي لي لايك بالله عليكي، تعملي لي لايك. ادينا حلفتك اهو علشان اول ما تشوفيني تعملي لي لايك على طول. تمام؟ علشان بس انا ايه بقى افرح كده واتشجع وانزل لكم فيديوهات كتيره جامده. فدي كمالة الفيديو زي ما يعني اخر فيديو انا نزلته معاكم، اللي هو كنت عامله ايه، كنت عامله روتين معاكم وطبخت معاكم فاصوليا ورز. بفكركم انا اهو بقى. فده الكمالة كان تاني يوم بالظبط. تاني يوم بقى هو ده اللي حصل معايا. ايه بقى اللي عملته؟ زي ما انتوا شفتوا كده وقلت لكم ان انا هوريكم جولة على على في المطبخ، يعني على النيش لما اتحط في المطبخ. فهوريكم دلوقتي شكله. دلوقتي بقى انا عملت ايه. غسلت المواعين وجيت بقى على النيش، شلت ال الفرطه يعني بتاعت المناديل بتاعت النيش دي، شلتها. قلت لا كده هتتبهدل طبعا في المطبخ وكده، وقلت خساره ان انا احطها في المطبخ. بما ان النيش بقى كان خلاص اتحط في المطبخ، فايه فاستحرمت الصراحه ان انا احطه في المطبخ. فشلت المناديل كده عشان اغسلها واشيلها، وكمان ايه مسحت النيش كده كله ولمعت كل الكوبايات اللي فيه. ما رضيتش اطول معاكم علشان ما تزهقوش مني، علشان انتوا عارفين طبعا غسيل النيش بيطول. بس الحمد لله ما اخدش مني والله وقت، بس برضو ما رضيتش اصور معاكم كله يعني. فانا كده شلت اهو، لمعته وشلت كل المناديل كده علشان اغسلها واشيلها. وخلاص كده علشان ايه، وكمان علشان طربت الشباك على طول عندي مفتوح، فقلت امسحه بالمره. حتى النحله دي كمان دخلتها جوه. قلت لا ده مش مكانك خالص هنا. فكل ما ادخل بيخضني الصراحه بشكله ده. فقلت لا انت مش مكانك هنا. دي بتاعتي انا. اه بتاعتك. بس فايه فدلوقتي انا بقى هنضف المطبخ معاكم، ونضفت كده النيش زي ما انتوا شفتوا. العجان ده كان فيه فايش فخلص عندي. ان شاء الله لما اجي اعمل تاني هصور لكم الفايش الصعيدي اللي انا بعمله. بس فايه هنضف كده المطبخ، هنضف كده قصدي الرخامه بتاعه المطبخ.
فهنضفه كده وشلت العجان، دلقت كل اللي فيه وغسلت العجان وشلته. وبص بقى بوريكم الرخامه بعد ما نطفت والمطبخ نفسه وخلاص. شايفين بتقع ازاي برضه يعني؟ مش عارفه الصراحه اقول لكم ايه. شايفين؟ انا عارفه انها تقع تاني. بس فكل ما اعملها على فكره دي بتتفك مني على طول، حتى لما بربطها بالمسامير وكده برضو بتتفك تاني. فقلت خلاص انا هحطها كده وخلاص، لان كل شويه بنفتح ونقفل فيها، عشان انا حاطه فيها ايه الجزم، عاملاها جزامه. الحته اللي من تحت دي في النيش انا عاملاها جزامه بس كده. فكنست المطبخ وروقت اهو زي ما انتم شايفين، وهي النيشين اهو جنب بعض. يا رب بس تكون الكاميرا موضحه لكم كويس، علشان مش عارفه اذا كنت مصوره كويس ولا لا، بس ان شاء الله يعني هتشوفونا. هحط برضو هحط لكم الصوره كده من بره علشان ايه، علشان تشوفوه كويس. الحمد لله اتحط اهو جنب بعض، وحاطه الكرسيين دول هنا علشان ما لهمش مكان عندي. على فكره الكراسي اللي متوزعه دي كراسي السفره عندي، فقلت إيه اوزعهم. انا حطيتهم هنا في المطبخ ليه؟ يعني ساعات اختي بتيجي تقعد معايا كده ونفضل نحكي بقى وبتاع كده في المطبخ وانا بعمل اكل. وكمان انا لما رجلي بتتعبني شويه فبرتاح عليها. فيعني علشان اللي يسالني يقول انت ليه حاطه الكراسي وزنقه الدنيا، لا مش زنقه ولا حاجه والله، ده انا حطاها بس علشان إيه اريح رجلي عليها شويه. بس كده خلاص انا خلصت المطبخ كده كله. هوريكم بقى يا رب بس ايه يعني يكون التصوير واضح ليكم وتشوفوه كويس. دلوقتي بقى انا كده داخله بقى ايه من كده من بدايه المطبخ، الحوض اهو، وكده التلاجة، وشيلت التوم والبوتاجاز والنيش الاولاني ده متفتح علشان برضو الضلف بتاعته بتقع على طول كل شويه، فشلتها. فقلت خلاص كده كده ده مطبخ يعني وانا كده كده يعني منضفه زي ما انتم شايفين. مفيش كركبه ولا حاجه يعني، كل ده انا بستخدمه. مفيش غير دول بس اللي انتوا هتشوفوهم دولت، دول مكانهم اصلا مش هنا، دول بتوعات بابا كان باعت لي فيهم حاجات وكده، فحطهم كده قريبين من وشي علشان لما اجي اروح هناك ابقى اخدهم معايا ايه واروحهم. بس كده خلاص اهو انا خلصت المطبخ ومسحت النيش اهو زي ما انتوا شفتوا. والنيش التاني كمان على فكره نضفته ووضبته كويس، والرخامه هي نضفتها، وكمان حاطه التلاجة التانية هنا اهي. ودي بدايه ايه دخول المطبخ، والكرسيين هنا. ايه رايكم بقى كده، حلو ولا وحش؟ قولوا لي بقى في التعليق، انا عايزاكم تعلقوا لي كده وتقولوا لي ايه رايكم في المطبخ، علشان يعني احس ان انا فعلا في حد بيسمعني. احس ان في حد بيشاهدني يعني، فبيبقى في مشاهدات لكن تعليقات مش كتيره ولايكات مش كتيره. فليه يعني؟ بعد اذنكم كده اللي يتفرج عليا يعمل لي لايك. مش هقول بقى امرا، هو فضلا وليس امرا. بس كده. فقلت بقى خلاص خلصت كده نظافه المطبخ، وكنت منضفه طبعا باقي الشقه. فانا قلت اعمل معاكم روتين المطبخ بس، علشان كنت قايله لكم ان انا هعمل لكم جوله فيه بعد ما يخلص. فكده كان عندي الفاصوليا طبعا زايده من امبارح، علشان يعني احنا يا دوب غدا بس، والباقي رحت شايلاه في التلاجة. ورحت عامله ايه بقى رز جديد، لان الرز اللي عملته ما شاء الله العيال كلوه، فقلت اعمل غيره. فخلاص كده بقى انا هعمل الرز اهو، هعمل الرز علشان يبقى سخن وده غدانا التاني. وعلى فكرة احنا فطرنا عجة بطريقة حلوة جدا، كانت عاملاها سلفتي اللي هي اخت جوزي. فان شاء الله كده هوريها لكم. انا صورتها على فكرة الطريقة، صورت الطريقة وهي بتعملها، وكانت عامله لنا صينية، فدي اللي فطرنا بيها. وبس. وغسلت الصينيه ساعتها يعني اول ما بدات بالمواعين، كانت هي صينيه العجه دي. فهوريها لكم، هي عاملاها بطريقتين هتعجبكم جدا، حلوه جدا. فبس ففطرنا زي ما قلت لكم العجه، وبعد كده رحت عامله بقى رز جديد وسخنت الفاصوليا. طبعا لولا كانت جعانه زي كل مره بتيجي تقف لي يلا يا مامي يلا يا مامي جوعت ومش عارف ايه. فقلت لها طب خلاص اوعي بقى بعيد عن الكاميرا علشان هغرف لكم عشان نطلع ناكل. غرفت بقى طبق كده فاصوليا وطبق رز بس. انا لما بعوز بحط تاني، فكده كده يعني مش بحب احط اطباق كتيره. بس كده بقى خلاص اهو كان غدانا وخلصت بقى المطبخ، قلت اوريهولكم. قولوا لي بقى رايكم.
دلوقتي بقى قلت لهم يلا نقعد احنا هناكل هنا بقى في المطبخ. عندي مروحه على فكره في المطبخ، يعني مفيش حر ولا حاجه، بس قلت ايه خلوا بقى الشقه نظيفه بره، يعني الصاله وكده والاوضتين وكده، وناكل احنا بقى في المطبخ بالمره، علشان ايه بعد ما يخلصوا اروح غسله المواعين، وبعد كده يبقى مش عندي حاجه تاني. وحمرت لهم بقى الفراخ وكده وخلاص كده اهو. بوريكم بقى ان انا عندي مروحه يعني الجو مش حر عليهم ولا حاجه.